السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنتحدث عن النجم المغربي حكيم زياش، اللاعب الذي صنع المجد في مونديال قطر. أصبح اليوم خارج حسابات المنتخب ويعاني من التهميش في الدوري القطري. دعونا نكون صريحين، حكيم زياش لم يعد كما كان. لاعب كان يخيف المدافعين في أوروبا، يهمش اليوم في نادي الدحيل القطري. لماذا؟ هل السبب هو الإصابات؟ أم أن زياش فقد الحافز وأصبح يبحث فقط عن المال؟ ولماذا استبعد من قائمة المنتخب الوطني؟ المدرب وليد الركراكي قال إنها أسباب بدنية، لكن السؤال الذي يطرحه الجميع: هل فعلا زياش غير جاهز؟ أم أن هناك توترا خفيا بينه وبين الطاقم التقني؟ ثم ماذا عن الرسائل الغامضة التي ينشرها زياش عبر إنستغرام؟ هل هي تلميحات إلى ظلم يتعرض له؟ أم مجرد دراما لاعب لم يتقبل التهميش؟ دعوني أقولها بكل وضوح: المنتخب ليس ملكية خاصة لأحد. من لا يقدم المستوى المطلوب فمكانه في الاحتياط، حتى لو كان اسمه حكيم زياش. لكن في المقابل، لا يمكن إنكار ما قدمه زياش للمغرب، خاصة في كأس العالم الأخيرة. فقد كان أحد الأسماء التي رفعت راية الوطن عالياً. فهل نستغني عنه بهذه السهولة؟ أم أنه لا يزال يملك ما يقدمه إن عاد بنفس الحماس والجدية؟ أريد أن أسمع آراءكم. هل تؤيدون عودته؟ أم أن الوقت قد حان لإغلاق هذا الفصل؟ وفي الأخير، أشكرك على متابعة الفيديو حتى نهاية. ومن فضلكم، لا تنسوا دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك. فالنقاش الحقيقي يبدأ من هنا، ومن جمهور يعرف قيمة لاعبيه ويحاسبهم أيضاً.